الجاليه 24 على الهامش ديال الندوه اللي كانت لو ماروك دون زان موند اغاب او موفمون، حاول يجيب ويسول ناس كثار ومتعددين حول اراء مختلفه على الحراك السياسي اللي وقع في المغرب. ودابا غنمشيو نشوفوا هاد الاراء ديال المغاربه اللي قاطنين هنا في بلجيكا والجاليه المغربيه باوروبا. المغاربه ديال العالم منسيين 5 المليون ديال المغاربه في العالم اللي كتعاون في الاقتصاد ديال الوطن، وما خصناش نكونوا منسيين. حتى حنا باش يجيبوا لنا واحد الوزير كاين عندنا مره في العام كينصفقوا له وكيمشي بحاله، كيخصو يكون الوزير منا من الجاليه، كيخصو يكون البرلمانيين ديالنا حنا هذا الشعب هذا المغاربه اللي ديال العالم هما اللي غيختاروهم كمغاربه اللي كندخلوا 550 مليون دولار في العام. ما كخصناش تنساو، وكيخص يكون عندنا حتى حنا تكون عندنا الكرامه ديالنا، حتى حنا تكون عندنا القيمه ديالنا. المغرب ماشي غير ديال فاس ولا راه من طنجه كلنا مغاربه، كلنا بشعارنا واحد، وكنطلبوا هذا الشيء يتصلح، وحتى حنايا عندنا الحق في المغرب وكنشكروك. صراحة المغرب سجل واحد العدد ديال التغييرات. أنا كنهضر يعني كإنسان اللي عاش هنا في أوروبا 37 عام، ولكن كمان دوز الصغر ديالو الطفولة ديالو في المغرب حتى ل 17 18 عام. ألو بالنسبة إلى قارنت ذاك الوقت هذاك مع هاد العشر سنين الأخيرة، يعني كاين فرق كبير جدا، كاين تغييرات كبيرة. هذا من جهة، ولكن من جهة أخرى يعني بصفتي يعني كمسؤول سياسي وديمقراطي وانسان ديال اليسار، هاد التغييرات اللي كاينه دابا ما كافياش، يعني بكل صراحه ما كافياش. وكيظهر ليا المسؤولين السياسيين والاحزاب المغربيه وحتى الملك ديال المغرب حاسين بهذه القضيه هذه، فلهذا كاين هذا المشروع ديال التغيير ديال الدستور، وكاين واحد العدد ديال الاقتراحات جديده اللي كتدفع بالتغيير. وفعلا محتاجين، المغرب محتاج لهذا التغيير هذا، لان المغرب عنده المؤهلات الكافيه باش يولي بلد ديمقراطي بحال الدول الاوروبيه اللي كنعيشوا فيها اليوم. يعني بكل صراحه المغرب مؤهل بالنسبه لواحد العدد كبير ديال الدول العربيه او دول العالم الثالث بصفه عامه. بالنسبه لي كاين ما نسميه بالفرنسيه لي سلوغون، وكاين لا رياليتي الحقيقه ديال الساحه. شنو هما الحقائق اللي هي محطوطه في المغرب؟ المغرب فيه تعدد الاحزاب، هذا اولا شيء مهم جدا بالنسبه للديمقراطيه. حريه التعبير اللي كانت واحد الوقت مقموعه اليوم كاينه، يعني كاين بعض المرات بعض المشاكل، ولكن يعني نقولوا 99% كاينه هذه القضيه ديال حريه التعبير، وهذا شيء مهم. دابا اللي بقى، لان الديمقراطيه ماشي غير حريه التعبير وتعدد الاحزاب، الديمقراطيه وهي المساواه كذلك، لا بالنسبه مثلا للتربيه والتعليم، لا بالنسبه للصحه مثلا، لا بالنسبه للعمل، لا بالنسبه بالاحلام يعني ديال المستقبل. فمع الاسف يعني نقولوها بكل صراحه، مثلا التعليم في المغرب ناقص بزاف، يعني لا ديموغرافي مهمه بزاف في المغرب، جل المغاربه شباب، وكاين مشكل في التعليم اللي خصو يعني يتصرح يعني في اقرب وقت. المشكل ديال الصحه، يعني الديمقراطيه الحريه مثلا، الديمقراطيه بالنسبه للصحه مثلا، فالصحه في المغرب كنهضر على الصحه العموميه، كنهضر على المستشفيات العموميه. فهنايا كاين واحد العمل يعني اللي هو خصو يعني في الحين يعني بعجله خصو يتصوب باش الناس تكون عندها بعدا واحد هذا المطالب ديال المغاربه هما هادو. وعاد كاين القضيه اللي هي مهمه بزاف ديال العداله. فانا بالنسبه لي المغاربه ماشي كلهم يعني في مستوى واحد امام العداله، وهذه القضيه هذه لما تغيراتش حتى حاجه ما تغير في المغرب. دونك العداله، حق التعليم، حق الصحه، هادو ما تذكروش عليهم. اما المسائل لي سلوغون اللي كاينين دابا الى اخره، فهذه كتبقى خضره فوق طعام، يعني غير في المستوى ديال الفكر. خصنا نخرجوا بنتائج. هذه التعديلات الدستوريه خص تاخذ بعين الاعتبار
الموقف ديال الجاليه المغربيه في المهجر. فالموقف ديالنا ما ماخذ شيء، المغاربه ديال المهجر ما كيتصنتونا شيء، رغم اننا في اطار ديال ائتلاف مغاربه العالم تنشاركوا كل شهر في المظاهرات والاحتجاجات اللي كتقوم بالمغرب وبالخصوص مدينه الرباط. فهذه المشاركه ديالنا كيف ديال الجاليه المغربيه في المهجر، وبالخصوص تنقولوا راه حنا موجودين، ما تنساونا شيء. فهناك وزراء، هناك مجالس، هناك مؤسسات اللي كتدعي على انها كتكلف بشؤون الجاليه المغربيه في المهجر، الا انه هاد الوزراء وهاد المجالس كلها كتكلف غير بالخصوصيات ديالها وبالمصالح ديالها الخاصه. فما كاين ممثل واحد والعضو الواحد ديال الجاليه المغربيه موجود في هذه المجالس وفي هذه الوزاره. حنا كنطالبوا على ان هذه الوزاره تكون مسيره من طرف ابناء الجاليه المغربيه في المهجر، كنطالبوا على ان القنصليات والسفارات يكون فيها ابناء ديال الجاليه المغربيه، لانهم اهل مكه ادرى بشعابها وما عارفين المشاكل ديالنا احسن من دوك الممثلين وديك الموظفين السامون اللي كيجيو من الرباط او من فاس او من مدينه المغربيه. فلذا حنا كنطالبوا باعاده النظر في سياسه الجاليه المغربيه في المهجر. فاحنا في 2011 ماشي احنا في 1960، لان السياسه المغربيه منذ الستينات فهي سياسه واحده كتشوف غير المصالح الاقتصاديه ديال البلاد، ودائما حنا مهمشينا، والجاليه المغربيه كتقول بركه. حنا بغينا نشاركوا في القرار وحنا نشاركوا في النظام السياسي في المغرب. فيما يخص التمثيليه المغربيه في المهجر سواء القنصليات او السفارات، فخص في الحقيقه تراعي الشخصيه ديال الجاليه المغربيه في المهجر. فاحنا المصالح ديالنا ما نلقاوش شكون يدافع عليها. فاحنا المغاربه منين كيضربوا ولا منين كيتقتلوا في المهجر ما كنلقاوش شي تمثيليه ديال السفاره او الدبلوماسيه اللي كتدافع على المصالح ديالنا. فيما يخص القنصليات كنشوفوا المثل ديال بروكسل، خصك تمشي مع 5 الصباح باش دير الفيله وتنتظر باش يمكن يوصل لك الدور ديالك. هذا عيب وعار، خاصه على الناس عندهم الشغل ديالهم وما عندهمش الوقت باش يبقاو يديروا الصف قدام القنصليات. فهذه مهزله بالنسبه للجاليه المغربيه في المهجر. فكنطالبوا كما قلت اعاده النظر في السياسه ديال الجاليه المغربيه في المهجر. On a eu largement le temps de défendre et de faire le plaidoyer de la spécificité marocaine, or que tout le monde sait après 3 mois du 20 février qu'il n'y a pas de spécificité marocaine, que la semaine passée, le dimanche 15 mai, il y a eu une forte répression des manifestants qui voulaient faire un rassemblement devant le centre de détention de Tmara, le Guantanamo du Maroc. Ils ont été réprimés et qu'ils ont été hier réprimés et aujourd'hui ils le seront et demain ils le seront encore lors des manifestations suite à l'appel du mouvement du 20 février dans tout le Maroc. Nous soulignons que le mouvement du 20 février n'est pas uniquement au Maroc mais qu'il a un large soutien à l'étranger, ici à Bruxelles, à Barcelone et à Paris. Il y a des coordinations de soutien du mouvement du février. Donc le Mekhzen, le régime marocain, ne réussira pas dans sa tentative de mener un plaidoyer à sens unique pour défendre et pour faire donc passer le message des réformes qui n'auront pas lieu. Le peuple marocain dans sa large majorité va boycotter la constitution et le référendum parce qu'elle n'a pas été basée sur le choix populaire mais sur une assemblée qui a été unilatéralement choisie par le roi. Donc nous réaffirmons toutes les revendications du mouvement du 20 février. Libérer le journaliste Rachid Nini qui a été arrêté depuis 2-3 semaines maintenant pour simple dénonciation des pratiques ultra sécuritaires du régime marocain. Et donc nous disons à l'ambassadeur ici et aux gens derrière cette conférence, principalement l'ambassade, vous n'avez pas réussi dans votre tentative de faire passer des mensonges. Les jeunes du mouvement du 20 février ici à Bruxelles sont conscients de ces tentatives-là et qui continueront la lutte et le combat pour dénoncer ce Mekhzen et dénoncer ce régime. Alors nous n'oublions pas que demain il y aura de larges manifestations et nous allons voir que la répression va continuer et que la seule réforme que ce régime a pour les revendications du jeune du 20 février sera la zarwata, la répression. Et nous disons donc à ces représentants-là que vous êtes dans le dernier quart d'heure et que vous continuez après 3 mois de conceptualiser, de défendre la spécificité, or que tout le monde entier sait qu'il n'y a pas de spécificité. La même chose, les mêmes problématiques sont au Maroc, dans les autres pays arabes. Et donc nous allons continuer le débat et la lutte. Par rapport à la spécificité de nos revendications ici,
n'oublions pas de parler que dans ces débats constitutionnels, 5 millions de Marocains sont exclus parce qu'ils n'ont pas le droit de vote. Les Marocains de la diaspora, les Marocains du monde ne pourront pas voter. Depuis 5 ou 6 ans, le régime au Maroc a refusé le droit de vote des Marocains à l'étranger. Donc comment est-ce que ces officiels-là, ces représentants de l'ambassade viennent ici parler d'un débat constitutionnel, or qu'ils savent très bien que les Marocains qu'ils viennent représenter ici n'ont pas le droit de vote. Donc nous dénonçons ceci. Comment est-ce que ces gens-là viennent parler de débat constitutionnel, or que les Marocains ici, les citoyens qui ont la nationalité marocaine ici, ne pourront pas dire leur choix et leur avis par rapport à ce débat constitutionnel. C'est pour ça que nous sommes là pour boycotter ce débat-là, boycotter cette constitution octroyée-là et demander la vraie souveraineté populaire au Maroc.